عشان نظبطها بقى بنظبط هنا قصاد بعض اهو. تمام. بنسى كلابه بنمسك بيها الترسين. تمام. احنا قبل ما بنحل طبعا ايه الكتينه، بص هو تحت طبعا ايه مرحله، فاحنا بنظبط فوق الاول وبنقفشها ببنسى قفش، وبعد كده نشيل السير نرجع نظبط تحت. تمام اهو. نمسك كده يا باشا بنسى القفشه اهي. تمام اهو بالوضع ده كده. ده لو في حاله مفيش الايه الزرجينه يعني. هات البنسه الكبيره يا باشا. البنسه الكبيره عشان دي صغيره. بسرعه بس. كده حطينا البنسه بتاعتنا اهو. تمام على نفس العدله. تمام. بنشيل التقسيمه السير وبنرجع نقسم تحت مظبوط ونرجع نقفل تاني. يا رب يكون الشرح فاتكم ان شاء الله.